اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعيني، اليوم راح اسوي لكم أكلة المحمر والسمك الشوي. هو يسوونه بالسمك القلي، بس أنا شويته شوي اليوم. هذا عندي تمر نقعته البارحة بالليل. هسه مرتب ايدي وراح اصفيه. هسه اكو ناس تسويها بالدبس، هي بالدبس بالتمر طيب يطلع المحمر، بس بالشكر لا مو طيب. اكو ناس تحمس شكر هيك يعني بالجدر تكرمله وتطبق التمن عليه، مو طيب يصير. هسه هاي هالقبل هيك يسوونه. هسه راح اصفي التمر. هاي قبل من تجيب المرة النفسه يسوي بهالشكل، يسوي لها محمر وسمك قلي، بس انا شويته شوي. بعد قلت لكم انا ما اكل الدهن، وهم التمن ما اكل، اكل لي خاشوقتين ثلاثة من عنده. هذا عصرت التمر هسه صفيته كلش. اللهم صل على محمد وآل محمد. والله اكلات القديمة طيبة بالقرآن. والله اشتهيت، قلت خلينا نسوي، وقلت خلينا ننزل للمتابعين حتى يشوفونه. هسه هذا طلع عندي العصير مال التمر بهالشكل هذا. قلت لكم اكو ناس تسوي بالدبس، بس انا ما اريد حلو زايد يطلع. هو بالتمر بالدبس يصير، بس في الشكر ما يصير طيب. هذا هسه يعني شلون النصبه هاي خليت الماي، نقعت لي قلاص تمر، قلاص ونص. هسه ذب على الطباخ، خليته على الطباخ هسه يفور. يعني شلون النصبه تفور وذب التمن عليها. تمن نقعته انا من الصبح، نقعته ناقع عندي التمن. هنا ذبيت التمن وذبيت لها شوية ملح، يعني ذرات مال ملح قليل يتعادل الطعم مالها. بزل مو تطبيق. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج قائد آل محمد. هاي السمكة نظفتها، راح اشويها شوي. هاي متابعين راح ابزل التمن. هاي شوف صفيته من الماي مالته، شوفوا هاي قبل من تجيب المرة يسوي لها محمر، يسوي لها الحسو. هسه بعد وين انقرضت هاي الشيء، كله انقرض. هسه يجيبن عمليات قيصرية، وحتى هذا مو زين عليهن، شو اسمه الفلفل الحار. قبل مرة بنجيب يسوي لها حسو يترسونه سمسم وفلفل حار. هسه وين هذا؟ هسه خليت التمن يتهدر على الطباخ، خليه يتهدر كلش التمن. السمكة ذبيتها بالفرن، قلت لكم يسوون سمك قلي وياه. هاي شلون تهدر عندي بدون دهن. هسه ما خليت له اي شيء دهن، ما خليت له. شوفوا اللهم صل على محمد وآل محمد. ها شوفوا متابعين، طلعت السمكة وهذا الدهن حرموعته. شوفوا هاي هيك خلونا بالماعون، خلونا الدهن فوق التمن. وهاي فلفل اسود، رشيت عليه فلفل اسود. هاي ترسونه تجيبي ترسونه فلفل اسود، بس والله اشتهيت انا البارحة، قلت باكر اسوي. هاي فلفل اسود بسمك شوي، هم يسوونه قلي، اللي تجيب يسوونه قلي، بعد واحد بكيفه شوي قلي. وهذا دهن الحار، شوفوا هيك يذبون عليه دهن حار. شوفوا يلا متابعيني، هاي اكلتنا اليوم المحمر. عجبكم لا تنسون اللايك والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.